السلام عليكم المشاهدين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، صحيحه، امور هانيه؟ كي دايرين مع سيدنا رمضان؟ ايوا نطلبوا الله غير السلامه. ها هو جا، هو قرر يمشي لاني. اليوم قلت لي ولادي البارح، قلت لهم راه اليوم الخميس، تيقول لي راه هما الاربعاء، قلت لهم راه الخميس. قال لي هذا تقلبي، قال لي تصيفطيه. ايوا الله يعطينا الصحة والسلامة بنياتي، الله يعمر سيدي ربي، يغفر فيه الذنوب يا سيدي ربي. هادشي اللي كنطلبوه من الله سبحانه وتعالى. بغيت ندير معكم واحد الخبيزه عامره، عامرة في الفران، وبغيت اخوتي نشاركها معكم الفطور ديالي، بغيت نشاركو معكم. الله يجازيكم بخير. فوق عندي هنايا واحد جوج حريفات، هذا غير الحريف هذا مع شوية ديال الزيت. المهم هذا غادي نردو دابا، غادي يتشحر لي هاد البصله. عندي هنا الكروفيت، الزيت ديك فرح مزيان. عندك هنايا الكروفيت، ديري هكا باش على حسب الضوء. هانتوما اخوتي، عندي هنايا واحد شوية ديال الكروفيت، عندي هنايا هذا الحوت داير بحال الشكل ديال اللحم ديال الدجاج، ولكني ما عرفت السمية نتاعتو، اللي عرفو يوريه ليا كيفاش دايرها، كيفاش داير هاد الحوت، هاد النوع ديال الحوت داير بحال اللحم ديال الدجاج. المهم عندي تاني هاد النوع تاني حتى هو، هذا الحوت حتى هو تاني راه هانتوما تشوفوا كيفاش داير. هانتوما وين اخوتي، راه ما عرفت انايا هذا، ما عرفت واش البيض ديال الحوت هذا ولا، ولكن ماشي البيض ديال الحوت، لا الحوت هذا البيض ديال الحوت عرفتو، ولكن هذا ما عرفت واحد النوع بعدا نتاع الحوت ها هو ما عرفتوش، تكتبوا لي في ال commentaire. وعندي هنايا التوابل، عندي هنايا الخرقوم عود، وعندي شوية ديال السكنجبير، وعندي شوية ديال المليحه، وعندي قزبور ومعدنوس، واحد شوية ديال الثومه والبزار، شوية ديال الهريسه، وشوية ديال التحميره، وشوية ديال الكمونه. هانتوما اخوتي، وعندي هنايا الدقيق اللي باش بغيت نعجن هذوك الخبيزات. عندي هنايا شوية نتاع الملحة، عندي هنايا شوية نتاع سنيده، عندي هنايا شوية ديال الخميره، عندي هنايا واحد المعلقة نتاع الزبدة، تكون غير معلقه صغيرة ديال الزبدة، الزبدة من النوع الجيد. المهم الزبدة زوينة ديك اللي كناكلو. هذا عندي هنايا شوية مارزاليلا، وعندي شوية ديال الفرماج الاحمر، ها هو هذا تاني نديرو ليها من الفوق. هانتوما دركا معايا. هانتوما اخوتي، ولا طاحت ليا ديك البصله شوية، وهاني دابا درت الحوت ودرت، المهم درت هذوك النواع نتاع الحوت كاملين ها هما. عاد بندير دابا التوابل، ندير شوية تاع الملحة، زبور معدنوس، التوابل كلهم، شوية ديال الهريسه، وشوية كلشي شيكوك شيكوك. هانتوما كتجي زوينة زوينة هاد الخبزة في الفران، كتجي زوينة. الا جربتوها بتبقى ديما ديروها البنات، وكتجي زوينة وصحية. احسن نديرو ليه حكاية ولا نطيبوه بوحدو وتعودي تاكليه بالخبز. لما نديرو به خبزه نديروها في الفران كتجي زوينة. نتوما كتشوفوا البنات، الله يجازيكم بخير، واللي وصلوا الفيديو ديالي غادي يتفرج ليا فيه، الله يجازيكم بخير، والله يرحم لكم الوالدين ويسهل عليكم ويخلي لكم ما عزاز عليكم اخوتي. هاد القناة لاحقة بها، الله يجازيكم بخير. ها نتوما دابا خصنا نخلوها ناشفة، ما يبقاش فيها داك الماء، ما يبقاش فيها داك الماء. هانتوما اخوتي راه ممكن ديروها حتى بلا دانك ديال الدجاج. هانتوما غير خصها تكون ناشفة، ما يكونش فيها الماء. واصلا انت وزدتي ليها الماء؟ لا، ما زدتش ليها الماء، غير الحوت بوحدو والبصله، داكشي اللي تلقات البصله. صافي، ها نتوما، صافي. دابا بغي نخليها العجينه، راني عجنتها، ها هي. والعجينه خصها تكون مرخوفه شويه، واحسن باش العجينة تجيكم زوينه، عودوا عجنوها وديروها في البلاستيك. ها نتوما، العجينة خصها تجينا دايرة هكا بحال تاع المسمن، تجي مطلوقه شويه، ما تجيش قاصحه. يلا بعد لا ما نبدا تاني فيهم اخوتي، وغادي نرجع معكم ان شاء الله باش تشوفوا الطريقة كيفاش. هيا دروك هادي بعد لا ما قرصت هذيك التحتانيه ودرت ليها الحشوه، عاد غطيتها تاني بالاخرى، وهذه غادي نديرها مختلفه. هانتوما، دابا هاد الحشوه غادي نقسموها، غادي نديرو لها ان شاء الله هكا، نديرو لها بحال الشكل ديال الخبزه. هانتوما، ندير لها شوية تاع الفرماج، غادي نديرو لها بحال هكايا. علاش درتي لها هذيك هكا وهادو هكا؟ بغيت نوعهم. هانتوما، اري ليا المقله فرح. ديما البنات هاد الجهه اللي فيها العجينة كثيرة هي اللي كتوالى لتحت، مع غادي نقرصها. هانتوما، دابا غادي نخليها هكايا، غادي ندير عليها ثاني الاخرى. سميه فرح. هانتوما، درت وحده هكا ودرت وحده هكا، كتجي زوينة اخوتي، تجي زوينة هاد الخبزة هكايا. هانتوما، انا راه كندير بيدي اخوتي، ما كنحمل انايا ندير المعلقة ولا ندير شي حاجه، تنخدم بيدي احسن. هانتوما، نديرو شوية نتاع الفرماج. ها نتوما البنات، ها هما نتوما الخبيزات نتوعنا. نتوما تجي بحال هكايا، واخا جات بحال المسمنه، راه بغينا نصاوبو هادي تاني. هادي ما غاديش ندير هنا من الفوق، هنا غادي نديرو من التحت باش يتزدا مع خوه. دابا ديك العجينة اللي توالات لينا في التحت راه غادي تضغط، وهادي حتى هي راه غادي تضغط. هانتوما بارك الله راه كتنفخ، ما حدكم نتوما كضربوه، هي كتنفخها. داكشي باش العجينة الا عجنتوها وديروها في البلاستيكه كتجي زوينه. شو بارك الله، ها ها وديرو الزيت، راه كتجي زوينه، كتجي مورقه من الداخل بحال الشكل ديال البسطيله اخوتي. وغادي ندهنها ان شاء الله بشوية نتاع البيض، غادي ندهنها بالصفر ديال البيض وندير معها شوية نتاع الحليب ولا نسكافيه. هانتوما دخلناهم الفران دابا تخمروا. هانتوما ودرت لهم دوك الشريطه، عاد دهنتهم، وها الاخرى صورتها لكم في وسط الفران. كاع تلفاني في هاد رمضان. ها انتم اخوتي، هادي ديك الخبزة دهنتها بالبيض. انتم دابا غادي نشعليهم ان شاء الله ونوري لكم الطبق النهائي كيفاش داير. انتم اخوتي، واخا دايز ليا ليها الطياب شوية، تحمرات بزاف. هانتوما داز ليا ليها الطياب شوية. انتم اخوتي ما تخلوها طيز لكم ليها الطياب. المهم انا جات طلعت زوينة. واخا داز ليا ليها شوية ديال سميتو. راه شاركت معكم مع الا كتسالي واحد الحاجة وتتخلي واحد الحاجه، صافي كتنساي ديك الحاجة اللي درتي في الفران. المهم هي.